سمعت الطشه كويس ولا عيدها تاني؟ النهارده بقى هنعمل الكرشه. بص مش قادره اقول لك، هتحسي ان انت بتاكلي لحمه. اول حاجه يا بنات، انا اللي منظفه الكرشه دي والله في البيت، مش قادره اقول لكم طلعت عيني، بس بصراحه ما عرفتش اصور خالص التنظيف صراحه يعني. المهم بعد ما نظفتها غسلتها كويس جدا بالخل والليمون، وبدات ان انا اقطعها قطع صغيره خالص كده، تمام. انا دايما بحب اخليها قطع صغيره كده، ولو كمان عرفتي تقطعيها يعني اصغر من كده تبقي ست شاطره جدا جدا، تمام كده. اول حاجه هنسلقها، حله ميه على النار احط فيها معلقه فلفل اسود كبيره، واحط بصلايه، واحط ورقتين كده من اللوري، وكم فص حبهان. الميه تغلي معايا وهبدا انزل الكرشه بتاعتي. خلاص كده، عايزه اقول لكم الحاجات اللي انتوا بتحطوها دي بجد حرفيا بتمنع زفره الكرشه خالص، واي ريحه لو انت مثلا ما بتحبيش الكرشه عشان الريحه بتاعتها ولا حاجه بتمنعها خالص حرفيا، تمام كده. اسيبها بقى كده اهوت لغايه لما تستوي خالص، مش هتحسي كمان ان الشوربه الميه بتاعتها دي بقت عامله زي شوربه اللحمه حرفيا. خلاص كده، عبال ما تتسلق بقى نحضر لها بقى التخديعه بقى، مش قادره اقول لكم هتنقل طعمها في حته تانية خالص. خلاص كده، بصلايه كده اهوت، واحط فيها شويه من الزيت ومعلقه من السمنه كده، لان بصراحه طعم السمنه بيفرق فيها جدا جدا. خلاص كده، ابدا بقى اشوحها كده اهوت لغايه ما تدبل معايا خالص. مقطعه كده راس توم على قرن فلفل سبايسي كده، وقمت حطاهم كده اهوت على البصل اول ما اتشوحت. مش شرط خالص على فكره ان هي تاخد لون. خلاص كده، افضل برضو اقلب فيها كده اهوت كويس جدا زي ما انتوا شايفين، لغايه لما ايه اشم ريحه التوم كده. انا مش عايزه البصل تلون خالص. خلاص كده، هضرب بقى شفشق طماطم كده اهوت كبير محترم كده. اول ما البصليه بتاعتي خلاص كده تاخد اللون الحلو قوي زي ما انتوا شايفين كده اهوت، ما تاخدش لون، يا دوبك المصفر الهادي كده، هنزل عليها بشفشق الطماطم بتاعي زي ما انتوا شايفين كده اهوت، ونتبل بقى الحياء الحلو جدا جدا المظبوط جدا اللهم بارك. خلاص كده، اول حاجه طبعا شويه فلفل اسود وشويه ملح ومكعب من المرقه ومعلقه كده بهارات لحمه كده اهوت، معلقه كبيره، تمام. عايزه طبعا تحطي نطره جوز الطيب، حطي ما فيش اي مشكله، التوابل عامه اختياريه خالص يعني، المتوفر عندك في البيت حطيه. بس بجد طريقه الكرشه المره دي حلوه جدا، تختلف عن الاخرون ليه؟ طبعا عشان لما نضفها في البيت طبعا يعني. شايفين يا بنات كده اهوت شغاله ما شاء الله اللهم بارك، تحس ان الشوربه عملت لون كده اصفر حلو قوي من فوق كده اللهم بارك. خلاص، انا هسيبها برده لغايه، انا مش هزودها ميه تاني ولا حاجه، هسيبها لغايه لما تستوي خالص، مش خالص قوي يعني، يعني ايه تلات ارباع سوا كده. خلاص كده، زي ما انتوا شايفين بقت زي الفل معايا اللهم بارك، وبدات ان هي تدخل على السوا. هبدا بقى ان انا انشلها كده كويس جدا، ماشي. حتى لو الورق اللوري او الحبهان طلع معايا مفيش اي مشكله خالص، هسيبه في الصلصه بتاعتي. خلاص كده، هنشيلها كده اهوت بالكبشه واحطها في الصلصه على طول، ماشي. انا مش عايزه الميه بتاعتها اللي هي موجوده فيها، مع ان بجد ما كانش ليها ريحه خالص. خلاص كده، واسيبها بقى كده ايه تاخد وتدي في الصلصه بشكل ودي، تغلي غلوتين كده اهوت، وبعد كده هضيف لها كوبايه كبيره كده من الميه، واسيبها خالص بقى لغايه لما ايه تاخد وتدي كده، تشرب من الصلصه كده، كان طعمها بجد حكايه. انا عارفه ومتاكده ان انت ان شاء الله لما تجربيها بنفس الطريقه دي بجد هتدعي لي جدا ان شاء الله بامر الله. وكل سنه وانتم طيبين طبعا يا جماعه، عيد اضحى سعيد. ودي تاني حاجه، امبارح عملنا العكاوي، النهارده نعمل الكرشه، وبكره يا ترى هنعمل ايه؟ تخيلوا كده، بس الفيديو بتاع بكره ان شاء الله جامد جدا. خلاص كده، زي ما انتم شايفين زودت كوبايه الميه، واسيبها بقى كده اهوت لغايه لما تستوي خالص. خلاص كده، نعمل بقى الطشه العظمه، شويه كده اهوت كام فص من الثوم. على فكره الكرشه من الحاجات اللي بتحب الثوم جدا، تمام. وزي بعد ما كده بدات ان هي تاخد لون حلو معايا كده، هبدا بقى اضيف لها معلقه صغيره من الكمون، وعليها معلقه صغيره من الكزبره الناشفه، طشه الملوخيه كده. بس الكمون هنا بيديها نكهه حلوه جدا وريحه مش قادره اقول لك بجد. التومه بتاعتي تصفر كده اهوت بالتوابل كده، وابدا على طول اجيب الكرشه بتاعتي واقوم طشاها كده اهوت. يا بنات مش قادره اقول لكم، انسوا بقى، انسوا اي حاجه تاكلوها كده بجد بعد طريقه الكرشه دي ان شاء الله. بس كده يا اخواتي، لايك وكومنت وشير لو الفيديو عجبكم طبعا.